السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة، أهلا وسهلا ومرحبا بكم، ونحن نبحر اليوم في حلقة جديدة من سفينة أمل. إنه الأمل على الرغم من شدة ما نراه، على الرغم من ذلك الضيق الذي يشتد ويستحكم، إنه الأمل الذي هو ثمرة من ثمرات الإيمان. إنه الأمل الذي نريد أن نبحث اليوم عن أسبابه. كيف نخرج من هذه الأزمات؟ كيف نخرج من هذه المصائب؟ إنها سفينة أمل. أيها الأحبة، روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الصدقة شيء عجيب. الصدقة شيء عجيب. الصدقة لها آثار كبيرة عجيبة. من آثارها أن الله عز وجل يوسع على العبد المتصدق، يضاعف له في الرزق، يبارك له في الرزق. ومن آثارها أن الله تعالى يشفي بها المرضى. ومن آثارها أن الله يأتي بسببها بلطف عجيب، يأتي بسبب هذه الصدقات بلطف عجيب. روى أصحاب الأخبار ومنهم الإمام الجوزي رضي الله تعالى عنه أن قحطا وشدة قد أصابت الناس في زمن من الأزمنة، وكانت امرأة اعتادت أن تخرج من بيتها إلى الحقل تعمل في حقلها، والحقل بعيد عن بيتها مسافة طويلة في بادية في بساتين. هذه المرأة خرجت ومعها طفلها، وليس عندها من القوت إلا رغيف واحد. مضت وهي في الطريق جاعت، فقسمت هذا الرغيف قسمين، قسم لها، نصف لها ونصف لولدها. وإذا بسائل فقير يأتي ويقول لها: أطعميني يرحمك الله، فوالله لم أذق الطعام منذ 3 أيام. 3 أيام لم يذق الطعام. شدة، بلاء، قحط، مصاب شديد. ولذلك هذه المصائب التي نعيشها اليوم وإن كانت شديدة مرت على آبائنا ومرت على أجدادنا مصائب أكبر بكثير، ثم مضت وعدت وجاء الفرج وجاء الرخاء وجاء العطاء. قال لها: أطعميني فوالله لم أذق الطعام منذ 3 أيام. قال: فأخذت النصف الذي ادخرته لنفسها وأطعمته لهذا السائل، وأطعمت النصف الثاني لصغيرها، ومضت تعمل في حقلها وولدها أمامها. ثم عنت لها حاجة فذهبت إلى حاجتها بعيدا عن ولدها، فجاء سبع واختطف هذا الولد ومضى. سبع ويمضي ويجري، وهي تجري طبعا ما بتلحق للسبع، وطفلها بين أنياب السبع. أي كرب أشد من هذا الكرب؟ أي ضيق وبلاء وشدة أشد من هذه الشدة؟ ما الحل؟ ما في تنادي، ما في حدا موجود في الحقل والبستان. فرفعت رأسها إلى السماء وقالت: يا رب، يا رب، يا رب، يا من له الأمر ولا يعجزه شيء، هذا عبد من عبادك، هذا السبع أمره بيدك يا رب. قال: وإذ بالسبع يلقي الولد ويمضي ويهرب، ويأتيها هاتف من السماء يقول: فدينا لقمة السبع بلقمة الرجل الضعيف. ذلك الرجل الذي أطعمتيه تلك اللقيمات كان ذلك فداء للقمة السبع التي كانت هي ولدك. انظروا أيها الأحبة كيف جاء الفرج وكيف جاء الأمل بسبب هذا الإنفاق. نحن اليوم أيها الأحبة نحتاج هذا المعنى، ونحن نعيش حالة من الضيق من الشدة. هذه المرأة ما كان عندها طعام إلا هذا النصف رغيف، ولكنها آثرت الفقير.
هذا الإيثار، هذا العود على الناس، هذا الشعور بحاجات الناس كان سبب الفرج. وقيل لها: فدينا لقمة السبع بلقمة ذلك الرجل الضعيف. انظروا أيها الأحبة إلى هذا الحديث الذي يرويه أبو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم، يقول: كنا في سفر وجاءتنا شدة وضائقة، وكان أحد هؤلاء الذين معنا في السفر ينظر يمنة ويسرة بنظرة تستشعر الفقد، لا يجد قوتا يأكله، ومثله كثير في هذا الركب المسافر الذي انقطع زادهم. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقول: وأرجو أن ننتبه إلى هذه الصورة التي تشبه حالنا اليوم. اليوم أنا معي مال، عندي عشاء، عندي إفطار، وهناك من لا يجد إفطارا ولا يجد مالا، وربما يكون جاري، وربما يكون أخي، وربما يكون قريبي. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من كان معه فضل ظهر فليعد به على من لا ظهر له، ومن كان معه فضل زاد فليعد به على من لا زاد له. يعني من ليس معه طعام، إذا أنت عندك طعام يكفيك ويزيد، لقيمات زائدة عن حاجتك، عد بها على من لا زاد له. أرأيتم أيها الأحبة إلى هذا المعنى الدقيق؟ اخرج من أنانيتك، اخرج من شحك، اطلب الفرج بالتوسعة على الناس، اطلب الفرج بالتصدق على الفقراء، اطلب الفرج بأن تغيث الملهوف وذي الحاجة. وتذكر تلك المرأة التي فرج كربها تلك الصدقة التي تصدقت بها مع حاجتها لها. بعد أن قال النبي صلى الله عليه وسلم هذا الحديث: من كان معه فضل زاد فليعد به على من لا زاد له، وكرر النبي صلى الله عليه وسلم هذا الكلام. يقول أبو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: فذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم أصناف المال، يعني من كان معه فضل تمر فليعد على من لا تمر معه، من كان معه فضل بر فليعد على من لا بر معه. قال بعد أن كرر النبي صلى الله عليه وسلم ذلك وعدد أصناف المال، قال: حتى رأينا أنه لا حق لأحد منا في فضل معه. يعني إذا كان عندنا شيء زايد، إذا كان عندنا شيء فوق حاجتنا الآن لطعامنا، لا حق لنا في هذا طالما أن هناك محتاج بيننا. هذا الحديث رواه الإمام مسلم في صحيحه، وهو حديث نحتاجه اليوم ونحن نمضي في سفينة الأمل. نحتاج اليوم هذا الفهم، أن نخرج من الأنانية. كل حاجاتنا متوفرة، كل حاجاتنا مأمنة. طعامنا اليوم على الإفطار ما شاء الله كان 5 ألوان 6 ألوان، بالأمس غدا كل الأمور مأمنة. وماذا عن إحساسنا بحاجة الفقير؟ ماذا عن إحساسنا بحاجة الأرحام؟ ماذا عن إحساسنا بأصحاب الحاجة الذين اليوم يئنون ويشتكون؟ هذا واجبنا. وتذكر قول النبي صلى الله عليه وسلم: من كان عنده فضل زاد فليعد به على من لا زاد له. وتذكر قول أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه: فذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم أصناف المال حتى رأينا أنه لا حق لأحد منا في فضل، يعني في شيء زائد بقي معه. إنها سفينة الأمل. عد على من حولك بالعطاء، واطلب من الله تعالى الفرج، وستجد أن سفينة الأمل وصلت بك إلى شط الأمان، إلى شاطئ الفرج. لقاؤنا متجدد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محن من حولي تقلقني، وهموم تعصف بالمهاجي، آلام من محن كبرى، قد ضاق الحبل على الوداج.
لكن يقيني يعصمني، اشتد أزمة تنفرج، وسفينة أمل قد سارت، لا تخشى من بحر اللجج، لا نخشى الشدة لو عظمت، قد جاء الصبح مع الفرج. اشتدي أزمة تنفرج،